يابا شلونكم؟ اليوم عندنا باستا. بالبداية قبل ما نبلش لازم نعرف النوعية الزينة من النوعية المو زينة. أول شي عندنا هاي الباستا اللي تكون لونها أبيض وخشن، وعندنا الباستا اللي يكون لونها أصفر أملس. الباستا الملساء ويكون لونها أصفر هذه ماس برودكشن، يعني مصنعيها بطريقة سريعة حتى يوفرون على نفسهم ويسوون كمية كبيرة. أما الباستا الثانية يكون هذه طريقتها تكون شوية أبطأ، التصنيع مالتها يكون أفضل، والقوام مالتها من برا يكون خشن، الصوص يجلب بيها. أما النوعية الثالثة هذه هي نفسها هاي النوعية، بس شنو الشكل مالتها يختلف. فبالتالي من تدورون على باستا حاولوا تلقون باستا يكون شكلها البرا خشن. بس أني ما راح استعمل ولا نوع من هذولا، راح أشيلهم خليهم على صفحة وراح نسوي الباستا أنا وياكم من الصفر. بالبداية راح نجيب طحين، أي نوعية طحين عندكم تشتغل، راح نخليها بالميز ونسوي بالنص حفرة. بالحفرة راح نطق بيها بيضتين. بالمناسبة هاي الوصفة عينك ميزانك، كلش سهلة. هسه راح نجيب شوكة ونبقى نخلط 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 وشوية شوية ندخل طحين. بالتالي راح يصير عندنا هذا القوام متماسك شوية. راح نجيب يدينا ندخل طحين ونعجن، ندخل طحين ونعجن، نحاول ندخل بيها أكبر كمية من الطحين لأن نريد العجينة مالتنا تكون شوية قوية وملساء. صارت عندنا عجينة تخبل راح نشيلها نخليها على صفحة. أما الطحين هذا الزايد راح نجيب الكيس ورجعه بالكيس. أوبس انلاصت. يلا ما حد شاف. على السريع راح نسوي تنظيفات العيد، بعدين راح نجيب شوية نايلون نغلف بيها الباستا مالتنا ونخليها ترتاح أقل شي نص ساعة حتى ننطي وقت للعجينة مالتنا تشرب كل الرطوبة ويصير عندنا عجينة تخبل. بعد ما ارتاحت راح نجيبها نخلي فوقها شوية طحين وراح نقصها بالنص. حتى أعلمكم طريقتين فتح العجينة. أول طريقة اللي ما عنده باستا ماكينة، راح نجيب الشوبك نخلي شوية طحين وراح نفتح بيها العجينة شوية يصير شكلها طولاني، راح نقلبها يمنى يسرى. أهم شي هاي نسوي لها لامينيشن، هيك يعني طبقات، يصير عندنا جلوتين أقوى والباستا مالتنا يصير بيها عضة الدنتي. بعدين حكي الإيطالي إنجليزي فرنسي ما أدري شنو اللاصت، وصفة تعبانة. ما عليكم. المهم سووا هاي حركتين، طبقوها ورجعوا فتحوها، ابقوا فتحوها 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 إلى يصير شكلها بهالشكل هذا خفيف وعلى شكل مستطيل. بعد هالمرحلة هذه راح نخلي كمية زينة طحين على الوجه وراح نبدي نفرها. عبالك بدنا نفر زولية، راح نجيب سكينة وراح نقص الطرف الزايد هذا مريدة، وهسه راح نقصها على شكل فوتوتشيني. شلوني بالإيطالي أدري مو زين. المهم قطعوها، أنا أحب الفوتوتشيني مالتي تكون شوية عريضة، فأنتو كيفكم. وهسه راح نشيل وحدة وحدة نبدي نفتحها. ولا شفتوا شلون صارت عندنا باستا هوم ميد تخبل أطيب من السوق مليار مرة. راح نخلي عليها شوية طحين نقلبها كلش زين، نشيلها نخليها بصحن. هاي نقدر نجمدها بالفريزر تبقى عندنا شهرين، شو وقت ما نحب نسويها. بسرعة نرجع نسوي تنظيفات. هسه راح اجيب ماكينة الباستا وراح اثبتها على طرف الميز، كلش مهمة لازم تكون عندنا ثابتة حتى ما تضوجنا بالشغل. نجيب العجينة مالتنا نفتحها شوية بيدنا، وهسه على اعرض قياس بالماكينة راح ندخلها مرتين الى 3 مرات وراح نطبقها، وهم نرجع نفتحها. نسوي هاي المرحلة مرتين الى 3، كل ما اكثر كل ما احسن. تمام، وصلنا المرحلة اللي احنا نريدها. راح نخلي كمية زينة عليها طحين، وهسه راح نبدي نفتحها الى ان نوصل رقم 7. ولا صارت عندنا جاهزة. راح نشيلها ونخليها على الميز 10 دقائق 15 دقيقة. لازم عندنا الباستا شوية تنشف حتى نقدر نسويها فوتوتشيني سباجيتي كيفنا بعدين. وإذا قصيتوها مباشرة بالباستا ماشين قبل ما تنشف راح تشوفوها ما تنقص زين وراح تعجن تلزق وحدة باللخ. نشفت عندنا الباستا خليها على صفحة. راح نحول مكان الباستا ماشين حتى شنو تقدرون تشوفون النتيجة. راح اجيب الجزء الثاني مال الماكينة واخليه فوق الماكينة، هذا اللي راح نقص بيه الشكل اللي نريده احنا. اكو نوعين، باستا سباجيتي واكو باستا تاجيتالي. رشة صغيرة طحين نلزم الباستا نفرها بهالطريقة هاي حتى يتوزع عندنا الطحين. هسه راح نشيلها نخليها بالباستا ماشين نفر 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 باعو يطلع عندنا باستا من الجهة الثانية. ولا وعد بعد ما اقول ولا مرة ثانية، بس هاي اخر شي. هسه راح نشيلها ونخليها بالصحن نقدر نجمدها نستعملها شو وقت ما نريد. ملاحظة سريعة، الباستا ماشين ما تنغسل، واذا غسلتوها راح الزنجر تنعدم. راح نجي نفككها وراح نجيب فرشة نفرشها فقط من الطحين الزايد، نمسحها بوصلة شوية مبللة وبس. هسه راح نشيل الباستا ماشين وراح نجيب الطاوة، راح نبدي نطبخ ونسوي الصوص مالتنا. راح نخلي بيها شوية زيت زيتون تحمى الطاوة كلش زين، ننزل بيها اللحم بحيث ينحمس يصير لونه بني وما يذب ولا قطرة مي. بعد شلون صار من كل الاتجاهات لونه بني. هسه راح نشيله ونخليه بكاسة. خضروات راح نجيب بصلاية فلاية مو حارة باردة. راح نفرم البصلاية كلش ناعم. نفس الشيء راح ناخذ الفلاية وهمنا نفرمها كلش ناعم مثل حجم البصل. نحتاج وياها فص واحد ثوم
نضربه بالسكينة وهسه راح يتقشر عندنا بكل سهولة، وراح نفرمه همينة ناعم. نفس الطاوة اللي خلينا بيها اللحم راح نخلي البصل، راح نقلبه يمنى يسرى الى ان يذبل شوية، خلي وياه رشة ملح راح تساعد. بعدها راح نخلي الفلفل الاحمر وهمينة نحمسه ويا البصل. واخر شيء راح اخلي الثوم، ما اريد اخليه بالبداية لان يحترق وطعمه يصير ما طيب. وهسه راح نلحقها بخاشوقتين كبار معجون. هسه نضيف اللحم اللي حمسناه قبل شوية ونخلطهم كلش زين ونلجعهم لجعة واحدة كلهم تماما. هاي شنو، خلاص المعجون دقيق هذا ما يكفي، جيب قطية نفتحها. اوكي هسه راح نكمل باقي المعجون. هسه تمام، اهم شيء هسه نحمس المعجون كلش زين. يقول لك لازم نروح الطعم الني مال المعجون ينطينا طعم غير شكل. اخر شيء راح نخلي وياها مي حار دا يغلي ونخليهم كلهم يغلون سوية حتى واحد ينطي نكهة للثاني ويصير عندنا صوص احمر جهنمي خبل. لا دقيقة قبل ما ننسى، شوية اوريجانو، طن ملح وطن فلفل اسود. هسه راح يصير عندنا صوص طيب. هسه راح نذوقه. يراد ربع طن ملح، خلطة تمام. هسه صار عندنا صوص بيرفكت. راح نشيله ونخليه على صفحة. نجيب لنا جدر نخلي بيه كمية مي حار زينة، راح نخلي بيه تقريبا 3 اطنان ملح، لازم المي مال الباستا يكون عندنا مالح. وراح انزل بيه الباستا الفريش اللي سويتها بالماكينة. ملاحظة ما راح تاخذ وقت طويل، 5 دقائق تستوي. بس ملاحظة خلوا عينكم عليها بقى، لا باعوا هيك يصير بعدين اذا ما خليتوا عينكم عليها. ناخذ قطعة صغيرة راح نذوقها. اوكي استوت عندنا الباستا، راح نشيلها نخليها بصفحة. راح نجيب صحن التقديم وراح اعلمكم الفيكة اللي يسووها بيها المطاعم. راح نجيب شمشة، خلي هذا الملقط داخل الشمشة لازمين بيه شوية معكرونة، ونبقى نفرن فرن فرن فر الى يصير عندنا هذا الهرم. اعتقد فريته كلش هواية. دقيقة خليه ارجع افره شوية. اي هسه صارت عندنا، نشيله توب. نجيب صوص الاحمر ونخليه فوق الباستا، واكيد لازم نخلي فوقها جبن بارميزان، رشة خفيفة. كافي بس، مو قلت خفيفة. اوكي بس شكرا. صار وقت شنو؟ لازم نجربها. بسم الله نجربها. صاروا ذول اطوال كان لازم اقصهم، بس سهلة هاي. انا احب هاي كلش طيبة. نكهة الفلفل بارميزان اللحم بيرفكت. هسه راح نسوي صوص الابيض او فد شيء يشبه الالفريدو. عندي هنا لحم لانشون، بيكن بقري او بيكن مال ديك رومي، اي شيء يشتغل. راح نقطعه شرايح كلش خفيفة. طاوة راح نخلي شوية زبدة، ذوب الزبدة نلحقها بالفطر نحمسه كلش زين. او نسيت كم مرة قلت لكم لازم الفطر نبخره قبل ما نحمسه حتى ما يشرب زيت. يا الحق يا ما الحق. اروح اجيب شوية مي اخليه تمام. هسه تبخر، هسه نرجع نحمسه يصير عندنا لونه ذهبي توب. راح نخلي رشة صغيرة ملح، وبعدين راح نخلي فوقاها البيكن او الديك الرومي اللي سويناه. هذا بيكن حلال، هذا مو بيكن ميكن، فما اريد احد يحكي لي بالتعليقات وهالسوالف هذه حرام ما يصير ما ادري شنو هالسوالف هاي. حلال مو مصنوع من الخنزير، مصنوع من ديك رومي. قبل ما نكمل الصوص راح نسوي هاي الحركة الخطيرة هيك نغش. خلي شوية حليب، خلي فوقها شوية نشا، نخلطه كلش زين. وهاي طريقة نسوي بيها الصوص بدون كريمة بدون بشاميل صوص بدون اي شيء، هيك طريقة سرية. راح نجيب مي الباستا اللي سلقنا بيه الباستا قبل شوية، مو مشكلة. راح ننزل بيه اللي سويناها احنا بالبداية وقصقصناها بالسكينة، وراح نخليها الى ان تنطبخ تقريبا 7 دقائق لان الحجم مالتها هاي شوية اثخن. هسه راح نجيب شوية مي من ماي الباستا ونخليه بالطاوة، والطاوة مالتنا هي وحارة حتى نسوي صوص من مي الباستا لذيذ وبسيط ويخبل. والباستا بعد ظللها تقريبا دقيقتين يلا تستوي. راح اشيلها واخليها ويا الصوص بالطاوة. نبدأ نخلط الى ان كمية المي مالتنا تصير للنص، وراح نضيف فوقها الحليب والنشا اللي خلطناهم قبل شوية، ونبقى نخلط بيهم الى ان يدخن عندنا الصوص ويصير عندنا عبالك كريمة. وحتى ننهي الصوص مالتنا راح نبرش فوقها ربع طن جبن بارميزان، كل ما اكثر كل ما اطيب. نخلطها خلطة زينة. وهسه راح نذوقها. نايس تخبل كل شي ما يراد لها. سوي هاي الحركة اللي تعلمتها من شيف ثيو راندل، باع يقول لك كل ما نسوي هاي الحركة كل ما يدخن الصوص يصير عندنا اطيب. نجيب صحن التقديم راح نخليها بالصحن. ما حبيت الصحن راح اغيره. راح نجيب هذا الملقط وهم راح نشيل شوية من الباستا ونخليها بالصحن الاخضر. ناخذ شوية صوص وشوية خلطة نخليها بالوسط. راح نخلي شوية كلاوات العيد، لا دقيقة هذا شوية جبن بارميزان بالبداية، بعدين نرجع نخلي كلاوات العيد. باستا بالصوص الابيض صارت جاهزة. صار وقت نجرب الباستا ويا الصوص الابيض والمشروم والترتيبات. ناخذ لنا مشرومايه، لحمايه، سباكيتايه.
اوه صار جبن هواية. الصوص رهيب، بس الباستا فتحتها شوية ثخين، كان لازم شوية أخف تطلع أطيب، بس مو بطالة. وصفتين ممتازات، حبيتهم اثنينهم وهي بصفحة. يابا ان شاء الله حبيتوا هاي الوصفات، وان شاء الله حبيتوا هذا الفيديو. في مال الله. شنو تعبت؟ هلكت هاي من الصبح، صار لي تقريبا 4 ساعات اصور، 4 ساعات. شكرا عيني، باي. واللي يحب يشوف فيديوهات بعد تابعونا على انستغرام، فيسبوك، يوتيوب.